شحال الثمن اخويا ديال الطاجين؟ واحد الزنيقه عاوتاني ناضي داك الشيء. هذا calamar، calamar ديالنا ديال تغازوت. يعني خرج من هنا. هذا 300 درهم الكيلو ياك؟ 300 درهم. هذا 70 درهم الكيلو الكروفيت. واو، هذه دابا قهوة فاش تريح. واحسن حاجة عاوتاني هنا الاخوان هو يعني التمارين الدجاج والكزاره حتى هما كاينين هنا. دايرين هاد الدريجات هادو، يعني ما كتكرفصش مع التراب ولا. او يا سلام، ها هما شتي البيدالات بحال البيكالا شتيهم. المهم هادو كتدخل بهم تقريبا كيركبوا فيهم 4 الناس ولا 5. طاجين ديال الدجاج 40 درهم تقريبا، شوية رخاص على اللي شفناهم فوق البحر. غيبان لكم الاخوان الاثمنه غاليين هنا الصراحة شوية، ولكن كاين الاخوان هذا ال restaurant هذا كيف ما كتشوفوا على البحر، منك للبحر، يعني واحد الجليسه اللي واعرة واعرة بزاف. ولكن غنشوفوا الاثمنه شحال كيدير. كاينه مع واحد السيد هنا قال لك الدار ديالهم هي هذه كيكريوها. واش la famille كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير، كلشي ناشط، كلشي ناضي كناضي. so مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غيكون واحد الفيديو اللي واعر واعر بزاف. الا كنتي انت ولا انت اول مرة كتفرج في الفيديوهات ديالي، ما تنساش تابونا في القناة، تورك على واحد الجرس هيك abonné حمراء باش يوصلك اي جديد كنديرو وتكون انت الاول كتفرج فيه. ياك اخويا، حنا دابا كنتواجدوا في تغازوت. كيف ما كتشوفوا الدعوة مصيفه، الصيف دخل، الاغلبية ديال الناس من المغرب ومن برا المغرب كيجيو لتغازوت، هاد البلاصة هذه اللي معروفة بزاف عالميا، معروفة بزاف بال surf. ودابا حنا جينا ليها نضربوا واحد الدويره، نتسركلوها، نشوفوا الاثمنه ديال الكرا، نشوفوا بزاف ديال الحوايج، نشوفوا كي دايرة هاد البلاصة هذه، علاش مشهورة بزاف هاد البلاصة هذه، وغنحاولوا نكتشفوها وغنبارطاجيو اي حاجة شفناها معكم. السلام عليكم، غتكملوا الفيديو حتى الاخر. let's go. donc الدراري اول حاجة غنبداو بها هو هاد ال view هذا اللي بتشوفوا قدامي، شي حاجة اللي واعرة واعرة بزاف. دابا هذه هي تغازوت، كاينه كبيرة هي شوية راه ما صغيراش. كاينه دابا هاد البلاصة هادي كيف ما كتشوفوا فيها هاد les relax هادو مع الباراسولات، اللعيبات، كلشي الدراري تيقصروا كره، الدعوة ناشطة. غننزلوا غنجيبوا واحد الدويره ونشوفوا البحر كي داير. هاد البلاصة ما فيها لا حوانت، ما فيها لا يعني لا محلات لا والو. البلاصة اللي كتعمروا ال village كاينه هنا الفوق، غنمشيو ليها حتى هي غنشوفوها وغنكتشفوا اي حاجة تما. كاينين تما حتى الديور ديال الكرا، وكاينين دوك لوطيلات les hostels اللي كنقول لهم حنا. دوك لوطيلات كتلقاهم رخاص ب 150 درهم، 120 درهم الليلة بحال هكا، خصوصا في الصيف دابا كيوصلوا هاد الاثمنه اللي قلت لكم. دابا غنمشيو غنتاكدوا كاملين. let's go. البلاصة ديال la poubelle الاخوان، البلاصة ديال الزبل. يعني هاد الحاجة ديما كنقولها انا في الفيديوهات ديالي، يعني اللي جا لشي بلايص بحال هكا بغى يتبحر دابا الصيف، حافظوا على البلاصة. يعني الزبل ديالك كتجمعو في ميكا، كاينين البلايص، حتى الا ما لقيتيش بلاصة غتخلي عندك حتى تلاقى البلاصة. حتى الروات موجودين، حتى الروات. احسن حاجة هو دايرين هاد الدريجات هادو، يعني ما كتكرفصش مع التراب ولا. او يا سلام، هذا هو البحر ديال تغازوت. هنا دابا اللي قلت لكم ما فيه لا محلات، كاين هذا بوحدو كيدير هاد اللعيبات ديال العواصر والماء. واحد العشير حتى هو حطها على ال tente. واحد الحاجة كيبان لي خاوي هنا دابا راه شهر 7 تقريبا، النص ديال شهر 7، ما عرفتش 15 ولا 14 شي حاجة بحال هكا. كيبان لي هنا خاوي البحر ديال تغازوت خاوي. واش الناس باقي ما جاوش ولا باقي يلاه الصباح هذا؟ حيت دابا تكون يلاه شي 9:30 ديال الصباح. احسن حاجة عاوتاني هنا هو كاينين هنا بحال هاد اللعيبات هادو ديال بيدالو، هادو كنقولوهم حنا بيدالو، ما عرفتش اش كتسميوهم نتوما. كتدخل بهم للبحر، فيهم هاد البيدالات، غنضربوا عليهم طليله كاع نشوفوا. ها هما شتي البيدالات بحال البيكالا شتيهم. المهم هادو كتدخل بهم تقريبا كيركبوا فيهم 4 الناس ولا 5. اش تيديروا الدراري؟ تيدخلوا بها 4 الناس تقريبا ولا 5، تيدخلوا تيغرقوا شوية في البحر، تيطلعوا. كاينه هاد الزحليقه هادي كيف ما شفتوا، كتطلع كتزحلق بحال هكا، كتعيش الاجواء. كاينين هنا بالزايد، ها 1 2 3، واحد جوج اخرين ليه الدراري مقصرين ناشطة الدواء. يا سلام مع هاد الاجواء ديال البحر، واحد ال view هنا الاخوان راه ما يمكنش. احسن حاجة في هاد البيدالو هادي اللي وريت لكم هي انها رخيصة، تقريبا نص ساعة ب 100 درهم، وقال لك يقدروا يدخلوا بها حتى 8. البحر الصراحة الاخوان كيبان لي هنا ماهيش بزاف، واخا هنا معروف بزاف بال surf تغازوت، ولكن كيبان لي البحر تقريبا normal عادي، ما هيش وماشي هادئ عاوتاني، يعني normal. les maîtres-nageurs كاينين هنا موجودين. الصراحة الا كتمشى في هاد الرملة هادي كتسخسخ واحد شوية. ها هما الجمال حتى هما، اللي جا هنا بغى يركب الجمال راه موجودين. ها هما. غنسول شحال. السلام عليكم، شحال باش كيركبوا الناس؟ 20 درهم للدوره. واخا الله يسخر اخويا، الله يحفظك، الله يسهل عليك. هاد الجمل هذا الا بغيتي تركبو تجيب به دوره، قال لي السيد تيديروا 20 درهم للدوره. يلا على بركة الله، حنا دابا جينا نطلعوا نمشيو نشوفوا. الضفة الاخرى. وبالنسبة للاخوان اللي بغى يجي لهاد البلاصة هذه اللي هي تغازوت، راه القضية سهله، سواء كنتي من اكادير، يعني من شي بلاصة في اكادير او لا برا اكادير. ال centre ديال اكادير اللي معروف اللي هو l'abattoir، غتجي l'abattoir غتقلب تما على الطوبيس 32، تجيبك الطوبيس 32 حتى لهاد البلاصة هذه قدام هاد الجامع هذا كيف ما كتشوفوا فين كيتسناو هاد الناس هادو. هنا فين غيحطك الطوبيس 32 ب7 دراهم ونص، يعني 150 ريال. هنا دابا الاخوان هو ال village، يعني البلاصة اللي كتعمر شوية باقي دابا يلاه الصباح هذا. لا لا، ما تخافي والو. هاد المهم هادي كدير مسمن، هادشي باش زوين عاوتاني، يعني الا بديت تفطر كاين مسمن بلدي هنا، كاين العباد، الخبز ديال تفرنوت تا هو عند هاد السيد اللي دزنا عليه. هاد البلاصة اللي غندخل ليها دابا كاينين مال الخضره، مال الحوانت موجودين هنا، وحوانت ناضيين زعما ماشي شي حاجة قديمة ولا. هاد الناس هادو كيديروا الطواجن هنا، الخضره وال dessert الا خاصك الخضرة والعباد. واحسن حاجة عاوتاني هنا الاخوان هو يعني التمارين الدجاج والجزاره حتى هما كاينين. هذا واحد الجزار الا بغيتي تجي تال هنا مثلا، الناس اللي تيبغيو مثلا يكريو هنا 4 ايام، 5 ايام، ولا الناس اللي تيبغيو يخيموا، واخا التخيام راه ممنوع، ما قلتهاش لكم، الخيام راه ممنوع هنا في هذه البلاصة هذه. كاينين الدراري تيخيموا في شي بلايص ولكن راه ممنوع، كيلقاو يعني شي كوانات تيخيموا فيهم ولكن راه ممنوع، يعني الا لقاوهم راه كيجريو عليهم. كيف ما قلت لكم، يعني الا جيتي مثلا باغي تخيم، باغي دوز واحد المده، يعني هادشي كامل كاين فين تشري الخضره، كاين فين تشري، يعني ما تحتاج تجيب معاك داكشي من داركم ولا لعيبات بحال هكا. ها واحد اخر عاوتاني كيدير الطواجن، pâtisserie، الخراز، حتى الخراز كاين هنا. واحد شوية نجيبو عندهم دوره غنشوفو شحال كيديروا الاثمنه للطواجن. واحد المشيشه صغيرة قداش شوف صغير كورونا، هاي بجغانه شي واحد. وعرفتي دابا جيت ندخل لهنا كيضربني واحد الهوا ديال البحر، يا سلام. les combines ديال ال surf، واو. هذه دابا الاخوان هي المرسى ديال تغازوت، كما كيبانوا لكم هنا هاد الفليكات هادو كيخرجوهم وكيدخلوهم بهاد التراكتور هادي. ها هو السرديل عند الناس هنا. شحال السرديل اخويا؟ السرديل 360 ريال الكيلو. الحاج قال لنا تقريبا ها شوية وكان ما موجودش الحوت بزاف، ولكن الحمد لله تي الخير هادو دروس. شوية السرديل، شوية بونيت. اييه، غواد ميغا ما يسميها غوا. وغادي سمعت كرامات. هذا كالامار. كالامار ديالنا ديال تغازوت. ديال تغازوت. يعني خرج من هنا. هذا 300 درهم الكيلو ياك؟ إيه. 300 درهم، هذا 70 درهم الكيلو الكروفيت. تقريبا. السرديل شحال؟ 360. 360 ريال السرديل. هذه الصمطه هذا باقي كيتحرك. ايه، l'homard هذاك l'homard. l'homard هذا حتى هو كيتكال وكلشي. ايه، كلشي. عرفت التنميد. حتى هو 300 درهم. 300 درهم. كيلو. اللهم بارك، تبارك الله. وراتي دي تاويز غوايلا يحيى، واخا سول يحيى زعما تسوان صغيرة. هي تسون. ورات نقان ولا كرا. غادي تفرق مع تاخذ الزوم. يا فاهمك ما سنيت. اما غواد مش كي الثمن؟ 1000 ريال كيلو. 1000 ريال كيلو، 50 درهم. 70 درهم. هادو 70 درهم الكيلو. هادو 30، 40. 40 درهم الكيلو هادو. ما الماركة؟ بونيت. حتى الصمطه ياك؟ الصمطه. ايه، حتى مشك. حتى 500، 400. ايات، واخا كيعاون ربي. شكرا، الله يرحم الوالدين. مرحبا بالناس في تغازوت، الله يحفظك. لا يعمر هذا راه السيد انا اللي كيبيع الحوت، ما بغيتش نصور وجهه الصراحه. كيبان لها تيدير الاثمنه مناسبه، واخا كيقدر شي وحدين عاوتاني يبان لهم الثمن ديال الحوت غالي سميتو، ولكن داكشي اللي لاحظت انا بلي ان الثمن هو هذاك. هما هاد الفليكات هذا الاخوان هما باش تيخرجوا الحوت، هما باش تيخدموا الصياده هنا. واحد الفيا الاخوان الله الا واعر. هاد الديور دابا كاملين كاينين فيهم les hostels، كيكونوا les hostels، وكاينين الديور كيتكراو، يعني appartement على البحر، يعني واحد الاجواء اللي واعرة واعرة بزاف. كاين الاخوان هذا ال restaurant هذا كيف ما كتشوفوا على البحر، منك للبحر، يعني واحد الجليسه اللي واعرة واعرة بزاف. ولكن غنشوفوا الاثمنه شحال كيدير الماكله، المشروبات، كلشي، الفطور. ها انتم كيف ما كتشوفوا الشوايه ديال السردين 60 درهم، الشوايه ديال الحوت ما عرفتش هاد الماركة ديال الحوت 90 درهم، les plats ديال الحوت يعني 190، 100، 110، 190، 300، اش هادي ما عرفت كاع شنو هي هادي. les salades 60 درهم، اش هادي؟ salade tuna، tuna salade 50 درهم، avocado salade 60 درهم. طاكوس، غنشوفوا الطاكوسات اللي الاغلبية كيعرف الاثمنه ديالهم. ديال ال chicken يعني ديال الدجاج 40 درهم، ديال الكفتة 50 درهم، ديال dinde 50 درهم، و mix حتى هو 50 درهم. مسمن 10 دراهم المسمنه واقيلا. هذا شنو هو؟ مسمن واقيلا بالعسل 15 درهم، باملو 20 درهم، بالنيوتيلا يعني بالشوكولات. 25 درهم. 70 درهم الطاجين ديال الحوت صغير، طاجين ديال الكروفيت 80 درهم، طاجين ديال الدجاج 50 درهم. غيبان لكم الاخوان الاثمنه غاليين هنا الصراحة شويه، ولكن الحاجة اللي كتخلي بحال هنا غالي هو ال vue، يعني كتريح هنا كتقصي ومنك للبحر. هذا الاخوان اللي كتشوفوها الدار هذه، هذا راه اوتيل هذا. يلا دابا مشيت عندهم سولتهم على الاثمنه ديال الليلة هنا في ال chambre، قال لي تقريبا بين 400 درهم و 700 درهم. كتبان فيا ڭاوري ولا؟ والله. ويلي. شي هندي ولا شي. اه، باكستاني ياك؟ والله. اهلا، والله الى عالم. الدراري هادو سمعتو كيقول hi how are you، كتبان لهم فيها بحال دوك الباكستانيين اللي كيجيو للمغرب. احسن حاجة كتعجبني انا هنا هي بحال هاد الزنيقات هادو، الصراحة كيكونوا شي زنيقات صغار كتستوعب فيهم. ها هي بحال هادي، شفتوها؟ هادو دابا راه appartements، هادو تا هما الكرا، ولكن الاغلبية دابا الصيف الصراحة كتلاقى عامر، صعيب تلاقى شي appartement خاويه. داكشي علاش حتى الاثمنه كيطلعوهم. الاثمنه دابا في الصيف كتلاقى غير 300 درهم من الفوق، 400 درهم. اما في وقت البرد تجيني هنا راه 100 درهم تكري بها appartement، حتى 150 كاع. هذا دابا هو الشارع الرئيسي ديال تغازوت هو هذا، يعني الا مشيتي معاه هنا تقدر تطلع لبحور اخرين بحال مثلا اغرود 1، اغرود 2، ايمي وادار، تيقرت، وبحوره بزاف، تالي مسوان حتى للصويره. يعني هاد الطريق كدير الصويره، كدير بزاف ديال البلايص. كاين عاوتاني قهاوي كيف ما كتشوفوا كاينين لهاد الجهة هادي. هاد القهاوي هادو يقدر تلاقاهم رخاص شوية حيت جايين طالعين شوية على البحر، يعني هاد القهاوي هادو دابا تقدر تلاقى الاثمنه شوية رخاص مقارنة مع اللي شفناهم دابا، بحال مثلا طاجين كالامار، طاجين ديال الحوت 50 درهم، و les salades بعدا هنا كيبان لي شوية مزيانين. salade marocaine 20 درهم، salade marocaine هي مطيشه والبصله، salade niçoise هي اللي كتكون مخلطه شوية بحال هكا 30 درهم، الطاجين ديال اللحم 45 درهم، طاجين ديال الدجاج 40 درهم، تقريبا شوية رخاص على اللي شفناهم فوق البحر. ها هو الجامع عاوتاني بعدا، الجامع يعني الا بديتي تصلي بحال الجمعة ولا اي صلاه، الجامع كاين في ال centre تقريبا ديال تغازوت. عاوتاني الاخوان اللي تيقلب على الخضرة رخيصه، خضرة ويعني التقضيه اي حاجة رخيصه، كاينه واحد السويقه كاينه هنا الفوق غنوريها لكم، غنبارطاجيها معكم. هي كتكون طالعه شوية على الفير قريبا، يعني تطلع مع هاد الجبل هذا، ولكن كيكونوا فيها الاثمنه رخاص، الاثمنه رخاص مقارنة مع هنا. يعني تقريبا هاد الجامع دابا كخليتو على اليسار ديالي كطلع مع هنا نيشان. الا كتقلب على الرخاء ضروري تضرب تماره، طلع مع طلع هادي الجامع طلعت فيها المصبانه حتى هي كاينه هنا. غير هو باش زوينة كاينه هاد الطريق هادي كيف ما كتشوفوا هاد la piste، يعني بعدا الا عندك طوموبيل تقدر تطلع ليها. الناس ديال هنا حتى هما بحال ديال الرباط. سولت واحد قلت له وين يقدر هو ما يكونش عارف، قلت له واش كتكون السويقه عامرة اليوم؟ قال لي هي. المهم البلاصة ديال السويقه هي هذا الاخوان، ولكن راه ما كاين والو، خاوي ضربنا تماره على والو. سولت دابا واحد الدري قال لي راه كتكون عامرة غير نهار الثلاث. واحد الدري صغير شافني تنصور هو يقول مرحبا بكم في تيزاو. هاد البلاصة هادي سميتها تيزاو. هذا راه وصل، هذا اللي كتشوفو كبير بحال هكا طويل. قال لي واحد السيد تما سولته قال لي راه فيه les chambres وفيه دوك les chambres الاخرين اللي كيكونوا مشتركة، تكون عندك واحد الناموسيه ديال بحال هكا كتنعس فيها. الاثمنه les chambres 300 درهم من الفوق، ديك ال chambre المشتركة كتكون فيه ناموسيه ديالك 150 درهم. يعني الا جيتي بوحدك وما عندكش مشكل زعما تشارك ال chambre مع الناس، واخا الصراحة ما كاين ما حسن تشد ال chambre ديالك بوحدك. المهم الا ما عندكش مشكل 150 درهم مزيانه. هادو بيكالات حاطينهم هنا كاتبين هنا location يعني ال rent، يعني الكراء. اثمنه باش تيكري الله اعلم، ما عرفتش باش تيكريهم، واقيلا تيديروا الكراء اليومي بحال يومين نهار بحال هكا. واحد الزنيقه عاوتاني ناضي داكشي تغازوت. هذا يكون شي اوتيل هذا سابغينها ولا عيبات. نطلعوا نشوفوا هاد الفوق هذا كي داير. واه عرفتي شحال ديال الدروج، jamais طلعك عاوتاني مع الجبل هذا. هنا ساكنين الناس. سبحان الله العظيم اكادير ما تفهم فيها والو. وقت البرد كتلاقى الجو زوين، الشميسه واللعيبات، يعني الجو ديال العمان وديال البحر. ودابا سبحان الله العظيم الصيف وسط ديال شهر 7 كتشوف الضبابه، ها هما شي دراري يلاه مدخلين pédale، شي دراري اخرين عاوتاني داخل. كاينه هذا دابا بحال قلتي الكورنيش ديالهم تقدر تمشى فيه. كاين هاد الناس تيبيعوا هاد اللعيبات هادو. الناس اللي عزيز عليهم عاوتاني الجروفه يعوموا جهة الجروفه، كاينين بلاصة هنا، ها هما الجروفه كاينين هنا. الله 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 الله، شوف هادشي. ندخلوا معاه هنا على بركة الله. تبارك الله عليك الرايس، تبارك الله عليك. واو واحد الكليسات عاوتاني هنا الاخوان. لقيت هنا واحد البلاصة الاخوان، كاينين هاد الكراسة هادو قبيلة، يعني تقدر تشرب شي حاجة. ها الميني ديالهم حتى هما، الصراحة يقدر يكون داكشي غالي حيت واحد ال coin اللي واعر واعر بزاف منك للبحر. واو هادي دابا قهوة فاش تريح، هادي دابا دايزه فيها هذيك 30 درهم للقهوة ولا 40 درهم تقريبا، هاد الاثمنه اللي كيديروا 30 درهم 35. يا سلام. لقينا مع واحد السيد هنا قال لك الدار ديالهم هي هذه كيكريوها، ولكن دابا المشكل هي انها عامرة حاليا، عامرة مكريه. شحال تقريبا وهي دابا؟ الثمن 1000 درهم الليلة في الصيف، يعني في البرد كيكون الثمن شوية، كيكون شوية ناقص في البرد. حاليا 1000 درهم، ولكن راه كتبان ليا دار كبيرة وفي واحد ال coin راه منك للبحر، راه شي حاجة يا سلام. وفي تغازوت يعني شي حاجة اللي واعرة بزاف. يعني اللي بيجي نخلي لكم النمرة ديال هاد السي، راه النمرة ديالك 06 06 06 31 41 27 45. يعني اللي بيجي مثلا هاد الدار هي هادي كبيرة مجهزة وكلشي، يتواصل مع هاد الدري هذا. ها هي الدار، قال لك les chambres ديالها، الثلاجة، الويفي، واحسن حاجة هي ال coin فين كاينه، يعني منك للبحر. المشكل الاخوان علاش تيكون الغلا صفر هو هذا. دابا تقريبا راه قلبت الاغلبية ديال الديور ديال الكرا هنا ولوطيلات و les appartements، الاغلبية حاليا كتلاقاهم عامرين. يعني هذا هو المشكل علاش كيكون الكرا غالي في الصيف، كيكون الطلب بزاف. يعني الا ما بغيتيش انت كاين واحد اخر. ها الناس ديال الشوايه عاوتاني، هاد الناس يلاه دايرين الفخر، الحوت، كالامار، الانواع ديال الحوت. هادو الطواجن، شوف هذا واش ديال الدجاج هذا ولا ديالاش. ناضي هادشي. شحال الثمن اخويا ديال الطاجين؟ 30 ديال الدجاج، وديال اللحم 35، ديال الدجاج 30، ديال اللحم 35. هادو بعدا رخاص شوية، واني واخا كيبان طويجين صغير راني قاضي غرض. donc الدراري حتى هنا نسالي هذا الفيديو هذا، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو وتكونوا استمتعتوا به كيف ما انا استمتعت معكم. اللي عجبو الفيديو ما ينساش يخلينا واحد like، شي commentaire جنابي. الا كنتي انت ولا انت اول مرة كتفرج في الفيديوهات ديالي ما تنساش تابونا في القناة، تورك على واحد الجرس حياك abonner حمراء باش يوصلك اي جديد كنديرو وتكون انت الاول كتفرج فيه. ياك اخويا. كيف ما شفت الاخوان كانت هذه هي تغازوت، القرية السياحية تغازوت. تقريبا شفنا كلشي، شفنا الاثمنه ديال الماكلة ديال الكرا، هادشي اللي كان في تغازوت. مرحبا باي واحد في تغازوت، ونشوفكم في فيديو الجاي ان شاء الله.